ايه ده؟ زيت حنفي. ده بتاع الوسط البلد. ايوه بس الاول الصلصة وندرمغ الصلصه كده، درمغ كده، فقري. ونحاول نقلب كله مع بعض. ماشي نحاول. ده لسه هيقلب. معلش طيب، يعني في عندك ايه تقليب طيب؟ اهو خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. طعمه ايه؟ طعمه ايه؟ طعمه ايه؟ كله بقى بيهتم ولا كله بقى مش بيهتم؟ هو بص، احنا من التحرير شويه. لما اكلته اخر مره التحرير ساعه. هو التحرير كان ساعة عشان كان في العيد، ف يعني مش عارف، اديله عذر. لا ده احنا من التحرير شويه. بس انا ازود تقليه ده ب 35 واللي هنا ده ب 40. واثنين سلطه. حلو يا محمود؟